خالتي، بغيتك تنصحيني، الله يجازيك بالخير يا ربي. خالتي، انا كنت تعرفت على واحد السيد هي على اساس الزواج، لكن اللي خايفة منه خالتي، هاد السيد ما كنعرف عليه حتى شي حاجه. هي هو مسلم، ولكن ماشي مغربي ولا. من واحد البلاد جيت تركيا. حنا عارفه كاين اللي كلمات متقاطعه. كنعرف واحد السيد، هو كنعرفه ولكن ما كنعرف عليه حتى شي حاجه، هو مسلم ولكن قولي لنا فين عرفتيه باش ندخلوا معاك المعمعة ونعرفوا شنو نجاوبوا. لا، انا كاينه في ايطاليا، برافو، وتعرفت على السيد هنا في ايطاليا، وهو قلت لك مسلم ولكن ماشي من المغرب، هو من واحد البلاد جيت قريبه لتركيا. التواركه مسلمين. واحد ماشي تركيا، غير واحد البلاد قريبه لتركيا. المهم خالتي، من هاد السيد انا ما صراحة ما خفت، حيتاش ما كنعرف عليه حتى شي حاجه، باش نتوكل على الله واش رجع. واش؟ لا، ما نتوكلش اختي. وباش عرفتي انا اختي انا عنده المراة في تشيكوسلوفاكيا ولا قلتي اذربيجان ولا فين؟ باش عرفت اختي انا عنده المراة والوالود؟ باش عرفت اختي انا داير عازب غير في اوروبا؟ لا اختي، ما ناخذوش. وفاش قصر عليك ولد بلادك مغربي، على الاقل الا غضبتي يمشي عندك المغرب قريب لك، على الاقل ولادك. انا نصيحة كنعطيها لكم، انت تعرفيها لي بعدا، على الاقل مغربي، الا جيتي هنا نقلبوا معاك. ويا خالتي، بصح دابا المشكلة حتى بديت كان هاد مؤخرا، دابا يلا شي 3 شهور باش تعرفت عليه، وهاد مؤخرا بديت كنلاحظ عليه الكذوب. اختي، باز ليكم، انا لفت عقلي طرو خميسات كتجيني راسي برانيه. شي الا جاني الراجل غير من شيشاوه ولا من بني ملال نقول بعيد عليا، ناري ما عرفتش داير في بني ملال، كنخاف. انا عندي حب الوطن وحب الانتماء وحب التملك وحب باقي لحد الان ما كتبش ود الناس مغربي ولا. هذا هو شاكه فيه من ال début، راه شاكه فيه. oui، بس. ايوا اختي. حيتاش ما انا كنخاف، انا كنخاف، والله اختي لا كنخاف، واللي خاف نجا. علاش اختي نمشي انا مع واحد يمشي غدا ولا بعدو يدي ليا ولادي لتشيزوكلوفاكيا؟ oui، بصح. ولا شي بلاصة يديني حارمني منهم، يقطع عليا الحدود ويخرج ليا اختي العقل ومالي على حالتي. لا لا اختي، بعدا لا داهم ليا على الرباط راه حدايا، كنخاف اختي. انا نصيحة اللي نقول لك، راه رزقك باقي ما جاش، غير تسناي شويه، غتسناي غتسناي. ان شاء الله خالتي، بزاف عارفه يلا يديرها. لا، انا الا جاني شي واحد من فاس كنقول ناري بعيده، ما كنعرفش الناس فاس، كنخاف. انا خصني عقلي طراو النواحي بعدا نغلب عليها، يمشيو معايا دارنا يقلبوا علو، فهمتي؟ فين غيسول؟ فين يعني غيسول؟ فين غتسولي؟ صافي، كيما جبتي هذا جيبي ولد بلادك اختي وقريب لك اختي، وتعرفي تدوي معاه وتعايري تعايري على تعرفي ما تعايري، تعرفي ما تقولي، تبردي قلبك في المعيار. اش بغينا حنا هذا باش تعايري معاه؟ والله ما عمرك تبردي قلبك اختي. ولد بلادك، انا نصيحة كنعطيها، نفس الثقافه، نفس الاغاني غتسمعوا، نفس المشاكل. ها حنا داويين عليه الوجديه. تزوجي خويا، فين كتعرفيها؟ كتعرفيها ولا كانت في اوروبا كانت كتدير شي حاجة خايبه؟ انا اختي ما نقدرش ناخذها لخويا، ما كنعرفهاش. لا لا اختي، كتعرفيها؟ ما كتعرفيش. انا دابا طالعه عندي ما عارفاهاش، انا ما نقدرش ندير شي حاجه. باقي ما عندكش الوراق؟ لا خالتي، مازال يلا عامين باش جيت، باقي ما. نصيحه، نصيحة بنتي نقولها لك من القلب ديالي، ما تاخديش قرار الزواج وانت بلا اوراق، لان كي دابا باغا غير تلصقي في شي واحد يعتقك. لا لا لا، صوبي غير وراقك بعدا، حيت دابا نتيا واش باغا شي واحد يصوب لك الوراق؟ تخافي هذاك الشيء اللي رايماه عليه ما تلقايش، تخافي تمشي على الوراق وما تلقاي لا اوراق لا والو. ماشي غير عندي 36 وخايفة ما نديرش ولادي ولا تجيني la ménopause ولا شي حاجه، نمشي ناخذ n'importe qui. ما تصلحيش خطا بخطا، راه ربي اللي كيرزق بنتي. عليها كنقول لك ما حدك ما عندكش الوراق ما تاخديش n'importe qui على الوراق، وفي الاخر تصدقي لا اوراق لا حتى شي حاجه. لا، ما تزربيش، انا مزوقه فيك، ما تزربيش، انا مزوقه فيك. نصيحة كنعطيها لك من القلب ديالي يا بنتي.